Dear audience, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Muhammad Aman. My father name is Muhammad Sahid. I read in class 7. My system name is Quran English Medium System. My school name is Raju Quran Elementary Model School, Punjab. I will present the first of these. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أخذ مضجعه من الليل قال اللهم باسمك أموت وأحيا. فإذا استيقظ قال الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. سيد البخاري كتاب الدعوات باب ما يقول إذا نام رب الحديث 6325. صدق النبي الكريم.